السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الأفعى أفعى باكستانية، عمرها الآن 5 أشهر فقط. طولها قرابة 1.5 متر. عم نقول إنها بتغير جلدها كل شهر تقريبا، وبعد سنة كاملة بتغير اللون. لما يتغير الجلد بظل اللون نفسه يعني، بس بتقشر هلا يعني مبالي التقشر هون. طبعا لها أسنان كامل قاتلة، ولكن يجب إمساكها بطريقة بحيث إنها لا تؤذيك. ما أذيتها لا تؤذيك يعني، هذه أفعى خطيرة لكن تلاعب الحياة. نزلي راسك، نزلي راسك. اقتربي نعرفكم عليها. اقتربي. شايفة؟ شكلها هي متعودة تجي على اليمين. هكذا لما تحيط الإنسان. تعال مالك، تعال شوفها، تعال شوفها، تعال مالك.